علاقة عسر المزاج بالاكتئاب شنو؟ وما هي معايير تشخيص عسر المزاج؟ وكيف أقدر أفرق ما بين عسر المزاج وأنواع الاكتئاب الأخرى؟ وهل عسر المزاج مرض نفسي؟ كل الأسئلة دي وأكثر حنجاوب عليها في الحلقة دي. فاصل. علي اختصاصي نفسي من قناة سيد أحمد علي. لو أول مرة بتشوفني يا ريت تشترك في القناة وتفعل جرس التنبيهات عشان يصلك كل جديد. بالنسبة للناس اللي على الفيسبوك ما ننسى متابعة الصفحة ومشاركة الفيديو. وخلونا نشوف موضوع الحلقة حنتكلم فيه عن عسر المزاج. يعتبر اضطراب عسر المزاج من الاضطرابات الحديثة التي تم اعتمادها من قبل الجمعية الأمريكية للطب النفسي في العام 1980. قبل هذا التاريخ كان يسمى بالمزاج الاكتئابي والمزاج الهستيري والشخصية الاكتئابية. هو حالة اكتئابية مزمنة أقل شدة من أنواع الاكتئاب الأخرى من حيث الأعراض والدرجة، وقد تستمر الأعراض لمدة عامين أو أقل. تم وضع اضطراب عسر المزاج من ضمن الاضطرابات المزاجية بدل الاضطرابات الشخصية لسهولة التشخيص والعلاج المناسب للمريض ومساعدة طلاب البحث في هذا المجال. يعتبر اضطراب عسر المزاج من الاضطرابات الشائعة وتصل بنسبة 5% ويصيب النساء أكثر من الرجال، وينتشر بين الأشخاص الغير متزوجين والشباب من ذوي الدخل المحدود. يمكن أن يصيب الشخص بعسر المزاج بعد الإصابة بالاكتئاب الحاد أو قبل الإصابة. في حالة تم تشخيص المريض بعسر المزاج والاكتئاب يسمى بالاكتئاب المضاعف. في بعض الأحيان بيتم تشخيص اضطراب عسر المزاج مع اضطرابات القلق، بالأخص اضطراب الفزع، وأحيانا يرافق اضطراب الشخصية الحدية أو الاستخدام الخاطئ للعقاقير والمؤثرات العقلية. يسبب اضطراب المزاج الضغط النفسي ويؤثر على الأنشطة اليومية وعدم القدرة على التحكم بالسلوكيات وكثرة الانفعال وعدم القدرة على ضبط النفس أمام الآخرين. وإهمال المشكلة قد يسبب اكتئاب حاد ويكون سبب كافي للإصابة بالأمراض النفسية زي اضطراب المزاج الدوري واضطراب ثنائي القطب. لا يوجد سبب واضح إلى الآن يمكن أن نتحدث عنه بتفصيل، ولكن هنالك أسباب مختلفة للإصابة الشخص بعسر المزاج، والأسباب تشبه أسباب الاكتئاب إلى حد كبير. ومن الأسباب البيولوجية والأسباب الكيميائية، وتشمل التغيرات في النواقل العصبية الموجودة في المخ، وأيضا الجينات الوراثية لها دور كبير جدا في الإصابة بعسر المزاج. قلة النوم لها سبب كافي في الإصابة بتقلبات المزاج، وعدم النوم يؤثر على الحالة المزاجية بالإضافة لشعور الإنسان بالتوتر والقلق. لا يوجد اختلاف كثير بين أعراض الاكتئاب وعسر المزاج، ولكن الأعراض في عسر المزاج تكون أقل من الاكتئاب، ومن أهمها هبوط حاد في المزاج مع حزن وفقدان الاهتمام بالأنشطة اليومية. وغالبا المريض بيكون كثير الطلبات والشكوى مع قلة المرونة في تقبل الأشياء ورفض العلاج، ولكن بيمشي بقابل الطبيب. يمكن أن نحدد بعض الأعراض الرئيسية لعسر المزاج والتي لها أثر واضح على المريض، ومنها المزاج ويمتاز بالهبوط وفقدان أو نقص القدرة على الإحساس بالمشاعر السعادة والفرح. الأعراض البيولوجية وتشمل الأرق أو زيادة النوم، والأعراض المعرفية وتشمل نقصان تقدير الذات وفقدان الأمل والشعور المستمر بالندم. والأعراض النفس حركية تشمل التعب وقلة الاهتمام بالأنشطة وقلة التركيز والانعزال الاجتماعي. تشخيص عسر المزاج. تعتمد الجمعية الأمريكية للطب النفسي على تشخيص مريض عسر المزاج بتغيرات في المزاج طول اليوم لمدة لا تقل عن عامين، وأن يكون لدى المريض من الأعراض ضعف الشهية أو زيادة الشهية في الأكل، الأرق أو زيادة النوم، الشعور بفقدان طاقة وتعب، نقصان تقدير الذات، قلة التركيز أو صعوبة في اتخاذ القرارات، مشاعر فقدان الأمل في الحياة، وأن لا تمر فترة شهرين بدون كل تلك الأعراض اللي ذكرناها لأنه مهمة جدا في تشخيص عسر المزاج. تشمل معايير التشخيص في DSM-5 مؤشرات إصابة وتشخيص مختلف لدى البالغين عن الأطفال. ومؤشر البالغين يجب أن تستمر الأعراض أغلب اليوم لمدة عامين أو أكثر. ومؤشر الإصابة لدى الأطفال أن تستمر أعراض الهياج أغلب اليوم ولمدة عام على الأقل، مع استمرار الأعراض اللي ذكرناها كلها يا جماعة عشان نشخص مريض عسر المزاج. في الآونة الأخيرة تطور علم الصيدلة العصبية والنفسية، وهذا التطور ساعد في علاج اضطراب عسر المزاج، وخاصة مع استخدام أدوية مثبطات وإعادة هرمون السيروتونين. وفي أدوية أخرى يمكن استخدامها لأنه برضو حتدي نتائج فعالة في علاج عسر المزاج. العلاج النفسي مهم جدا لمثل هذه الحالات، مثل العلاج السلوكي المعرفي والعلاج التحليلي التبصيري والعلاج العائلي الجمعي وعلاج التفاعل بين الناس. العلاج السلوكي المعرفي هو أحد علاجات اضطراب عسر المزاج، ويركز على تعريف على المعتقدات والسلوكيات الغير
الغير صحية والسلبية لدى المريض حسن المزاج واستبدالها بأخرى صحية وإيجابية. ويستطيع العلاج السلوكي المعرفي تحديد المحفزات التي تظهر الأعراض عليه، ويمكن أيضا تعليم بعض الاستراتيجيات الفعالة للتحكم في التوتر والتأقلم مع المواقف التي قد تكون أو تشكل ضغط نفسي لدى المريض. العلاج الإيقاعي الشخصي الاجتماعي يركز هذا النوع من العلاج على تثبيت إيقاعات أنشطة يومية مثل مواعيد النوم والاستيقاظ وتناول وجبة والحفاظ على نظام يومي ثابت وكل الكلام ده بيجعل إنك تتحكم في حالتك المزاجية بتكون أفضل، وقد يساعد خلق روتين يومي للنوم وتناول أطعمة وممارسة الرياضة، وحاول بقدر الإمكان تجنب مصادر الضغط والتوتر. بالإضافة لأنه هذا العلاج بيعلمك كيف إنك تعبر عن نفسك أمام الآخرين وبحالتك المزاجية وبصورة إيجابية، وإنك ما تكبت أي مشاعر سواء كانت سلبية أو إيجابية وتقدر تتكلم عنها. استخدام الأدوية وأخذ جلسات العلاج النفسي يمكن أن تعطي نتائج مبهرة مع المريض في فترة زمنية قصيرة. مع ذلك بتشير بعض الدراسات أن ربع الحالات تحتاج إلى فترة زمنية طويلة في البرنامج العلاجي. لو عجبك الفيديو ما تنسى اللايك الجميل والاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات عشان يصلك كل جديد. لو عندك أي استفسار اكتبوا لنا في تعليقات، ولو عندك أي موضوع حابب إننا نتكلم فيه برضو اكتبوا لنا في التعليقات. سلام.